بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا وبكفوف وان شاء الله من حفظه يروينا. صلوا عليا يا حضار. واش راكم اخياتي، واش راكم بنياتي؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو هذا نتاعي بخير على خير، ويلقاكم صحاح ومتهنيين، وربي يهنيكم ويهنينا. ولحقيني حنونتي الكوزينة. مازالت انا ميلي وبناتي مع حلويات العيد اللي جبت لكم ثاني. كاش اخرى من فرد عجينه، خدمت زوج انواع او زوج اشكال. جيبي لهنا حنونتي، لهنا اليوم درت 3 بيضات. الزبدة حنونتي لهنا هذه 250 غرام زبدة بدرجة حرارة المطبخ. ولهنا حنونتي زدت 125 غرام، سما في المجموع قالت الاخرى 750 غرام. لهنا حنونتي جبنا كاس نتاع سكر glace، يعني معمر، كما يقولوا معمر طول. ولهنا راح نزيدو 3 مغارف نتاع عسيله. هذه العسيله خدمتها في الدار، خي ديما نقول لكم عليها. زيدي حنونتي واش راح تزيدي لهنا؟ لان هذه طوفيه كراميل ثاني خدمتها في الدار، نزيدو مغرف. لان المهم الصابلي هذا نتاعنا اليوم ما قلشناه، قالت الاخرى درنا له يعني قداه نتنكيها باش يجينا يعني بنين. لهنا راح نزيد له مغرف نتاع قهوة سريعة الذوبان، يعني نص مغرف ماشي بزاف. ولهنا بطبيعة الحال رشه الملح لتعديل الذوق. نزيدي حنونتي واش تزيدي لهنا؟ لهنا راح نزيدو 5 مغارف تاع زيت. زيت حنونتي لهنا بغيتي يعني تضيفيها، بغيتي تكتفي غير بالمارغرين. لهنا جبنا كاس تاع نشا، هذاك الاول الكاس هذاك الاول سكر ارطب، وهذا كاس نشا. لهنا الخميره راح نديرو غير نص sachet. لهنا هاني على الاول كاس اخرى محرت بيدي، ومن بعد غلبت لي الامانة وليت ضربت بال batteur، وهاني دوك نكمل يعني بيدي. يعني الصراحة غلبت قلت لهم لا، عدت ضربت يعني بال batteur. دوك راح نلمو الخليط هذاك نتاعنا والخليط هذا نتاعنا بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه. خلينا نعرفوا العجينة نتاع الصابلي ما تجي يابسة ما تجي. لان يعني قسمتها الى قسمين، او درت يعني منها زوج عجينات، وحده درت فيها الكاكاو، وحده يعني القسم الاكبر خليته هكذاك بيض. ديري حنونتي العجينة نتاعك في ال sachet باش ما تشربلكش او ما تيبسلكش، وجيبي حنونتي ال moule les moules اللي بغيتي تطبعي بيهم، وجيبي حنونتي ال sachet باش تبصي عليها العجينة نتاعك. المهم حنوناتي، ان شاء الله يا ربي يقبل علينا وعليكم الصيام والقيام وكل الاعمال، وصحة حنوناتي فطوركم وصحة صيامكم، وان شاء الله يا ربي بلغنا ليلة القدر كما يقولوا، وان شاء الله يا ربي نكونوا مقبولين عند سيدي ربي. قالت الاخرى وما تنساوناش حنوناتي الاولى والاخرى بالدعاء، وثانيا ما تنساوناش ب abonner ب j'aime و commentaire زين كيما نتوما، واللي دخلوا جديد ما ينساوناش ب abonner. المهم حنوناتي لهنا بصي العجينة نتاعك احلى حنونتي على ال sachet باش ما تغبنكش. لهنا جيبي، انا جبت يعني ال moule هذا اللي نعته لكم على الاول. المهم لهنا راني نعت لك، بطبيعة الحال نهضر مع المبتدئات. حاولي كيما يقولوا حنا، maximum تطبعي، ما تخليش العجينة بزاف باش ما تضيعيش يعني العجينة هذيك بزاف وتظلي تعاودي فيها. شوفي حنون كي تعودي، ها هي كي نعت لك لهنا في السمك نتاع العجينة، كي تعودي تحطي ال moule نتاعك، عارفي كيفاه تحطيه باش كيما حنا تطبعي الكمية الكبيرة وما تخليش العجينة تسمى بزاف، او les شيت هذوك تسمى ما يقعدولكش بزاف. وفي الحطان ثاني، ها في الحطان ثاني تعرفي كيفاه تعدلي تحطي باش تسمى طيبي مرة واحدة كمية يعني كبيرة. ها هي كي وين انا ملي وبناتي طيبت الصابلي نتاعها، راني نعت لكم لهنا كفاية. يعني انا قلت لكم يعني من عادتي يعني نشتي الصابلي شوية يحمر، ما نشتيش هكذاك ابيض. دوك نعت لكم تسمى لهنا لهنا راح نعت لكم واحد l'astuce. اذا كانت تسمى مثلا، الحبات نتاعو كيما حنا مشى ليهم شوية، الاحمرار كيما يقولوا ولا الطياب، جيبي الصفايه كيما هذه وديري لهم l'astuce هذه. يعني بطبيعة الحال نهضر مع المبتدئات. ولا الحاشية هذيك مثلا كي مثلا تعود لك ماشي معدوله ديري هكذا. الحبة ما تسمى حطيها في يدك وخدمي، ما تسمى لو كان تهزي الحبة في يدك وتحطي الصفايه الاخر قادر الحبة تكسر لك، بصح كي تحطيها هكذا في يدك وتخدمي بالصفايه تسمى هذاك يعني اكيد يعني ماشي راح تكسر لك. هكذا تسمى كي ديري بالصفايه هكذا ما تكسرلكش. بصح لو كان مثلا تهزي الحبة وتحطيها على الصفايه وتخدميها هكذاك اكيد راح تتكسر لك، لانه يا اخي نعرفوا الصابلي هش كما يقولوا وخفيف هكذا السما يتكسر بالخف. المهم لهنا الحشو حنوناتي كيما بغيتي انتيا، بغيتي تحشي اي حشو عندك. انا المهم درت شوية كاوكاو وشوية حلوة الترك، ودرت لهم نيسكافي، plutôt درت لهم طوفيا كراميل، وزدت لهم شوية سميها لي، زدت لهم شوية عسيله، يعني طوفيا كراميل تاعي جا شوية كيما حنا، جا الخليط جاني شوية ناشف او يابس، زدت له شوية عسيله، العسيله هذيك اللي نعتها لكم قبيل اللي خدمتها في الدار. درك حنونتي لهنا الحشو، هاني انا نعت لك يعني كيف راح نحشي. تسمى لهنا درت على 3 طبقات، تسمى حشيت اليوم الكاطو نتاعي هذا درتو تسمى على كيما حنا بثلاث طبقات، ما درتوش بزوج طبقات. ها لهنا تسمى ندير كيما حنا زوج بويض واللي في الداخل قالت بنتي سوداء ولا العكس. المهم يعني باش كيما حنا تاكلي الحبة تلقاي فيها vanille وتلقاي فيها ذوق choco، هكذا حبه هكذا وحبه هكذا وخالفي. ونتاع القلوب ثاني هكاك. لهنا راني تسمى تاع القلب يعني ما نعتهولكش كيفاه طبعتو، المهم راني نعتلك تسمى الطريقة اللي خدمت بها هذاك. لهنا ندير تسمى واحد choco واحد الاخر، ومن بعد نولي ندير الصغير هذاك. لهنا هذا الصغير الاول حطيته بجنب هكذا، ومن بعد ولا كيما يقولوا ما ساعدنيش وليت حطيته في النص. هذا تسمى نديرو يعني بهذه الطريقة هذه، تسمى نعطيو له هكذا شكل. هاني لهنا وين دوكا جينا لهنا نديرو له الشيكولا. استغفرك ربي واتوب اليك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ديري حنونتي المهم لهنا بالشيكولا حتى تكملي. المهم حنوناتي قلت لكم ان شاء الله يا ربي يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الاعمال المهم اللي درناهم، وان شاء الله يا ربي نكونوا مقبولين عند سيدي ربي، وربي يحفظكم ويحفظنا، وربي يهنيكم ويهنينا، وان شاء الله يا ربي كما قال اخر عقبنا رمضان ان شاء الله نوصلوا العيد ونكونوا بخير على خير. درك كملي حنونتي لهنا الشيكولا نتاعك اول هانا دوك جينا قالت اخرى الوقت العرض او صحن التقديم. ها هما كي لهنا تسمى القلوب هذوك او المثلثات هذوك، تسمى درت اخرين بالشيكولا البيضاء واخرين خدمتهم بالشيكولا الكحله قالت اخر، و les motifs هذوك درت العكس. وهذو القلوب ها هما كي تشوفي تسمى من فوق ثاني زدت درت تسمى عندي واحد الطابع هذا نتاع السيليكون، درت ثاني الشيكولا القلوبه هذو الصغار تسمى لهنا درتهم كيما حنا قالت بنتي كي السكالي درتهم. المهم هكذا القلب هذا تسمى جا على 3 طبقات. المهم ان شاء الله يا ربي ها هو كي الحبة نتاع الاخرى حليتها لكم، جا هشيش وجا والبنه علامة. وما تنساوناش حنوناتي ب j'aime و commentaire زين كيما نتوما، وربي يقبل عليكم وعلينا. واللي دخلوا جدد مرحبا بهم، ما ينساوناش ب commentaire. وفي اخر الكلام سلام.